صوت الكتاكيت وهي خائفة. بسم الله ما شاء الله. منظر الكتاكيت وشكلهم الجميل وهم خائفين، زي ما شايفين دلوقتي هم خايفين وبيعملوا هذا الصوت الجميل والكيوت. زي ما شايفين منظر الصوت الجميل والرائع، يعني حاجة في قمة الجمال وقمة الروعة. لا تنسى أن تشترك في هذه القناة وتضغط زر اللايك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد وغريب في هذه القناة. ولا تنسى أن تكتب لنا تعليقات جميلة عشان تشجعنا في هذه القناة. طبعا لا تنسى أن تصلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. وزي ما شايفين منظر الكتاكيت الجميلة والكيوت، طبعا وده صوتهم وهم خائفين، يعني حاجة في قمة الجمال وقمة الروعة. منظر زي ما شايفين يعني كتاكيت صوتهم جميل جدا وصوتهم رائع، حاجة جميلة جدا. استمعوا لهذا الصوت الجميل. زي ما شايفين حضراتكم هذا الصوت الجميل. صوتهم جميل جدا وكيوت، يعني حاجة روعة. طبعا وهنا تكون نهاية هذا الفيديو. لا تنسى أن تشترك في هذه القناة وتضغط زر اللايك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد وغريب في هذه القناة. ولا تنسى أن تكتب لنا تعليقات جميلة عشان تشجعنا في هذه القناة. وهنا تكون نهاية هذا الفيديو، وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.